السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جايبة لكم وصفة جميلة جدا وعلى فكرة مميزة جدا. عايزة تعمليها وتتميزي في الحلويات. على فكرة دقتها من بره كتير بس ما دقتهاش زي الطريقة دي. وصفتنا النهاردة وصفة المولتن لافا كيك. طيب هنعمل ايه؟ المقادير زي ما انتم شايفين: كوباية شوكولاتة خام مبشورة، شوكليت شيبس، نص كوباية زبدة، 3 بيضات، ربع كوباية دقيق منخول، ربع كوباية سكر، معلقة صغيرة فانيليا، رشة ملح، معلقة قهوة سريعة الذوبان اللي هو النسكافيه بس يكون موكا أو بندق، وآيس كريم وسكر بودر للتزيين. طيب جهزنا المكونات، تعالوا نشوف الطريقة. الطريقة سهلة جدا وهتعتمد على الخلاط الكهربائي العادي جدا. هنضرب البيض لوحده طبعا مع الفانيليا، تمام، فترة كده لحد ما يبيض، وبعدين نضيف السكر ومعلقة القهوة اللي هي سريعة الذوبان ونضرب. تمام. بعد كده هنضيف الدقيق ونضربه برضو كويس، ونسيب الخليط ده على جنب شوية جوه الخلاط. على نار تانية هادية بقى هنسيح الزبدة في الطاسة مع عليها الشوكولاتة المبشورة، ونسيبهم على نار هادية خالص لحد ما يذوبوا تماما مع التقليب المستمر عشان ما يتحرقش مني الشوكولاتة. طيب بعد كده ساحت مني الشوكولاتة المبشورة ديت مع الزبدة، هنحط الخليط بتاعها على خليط الخلاط اللي هو البيض والدقيق والسكر والفانيليا ورشة الملح. هنضرب كله مع بعضه، كل الخليط مع بعضه جامد كتير لحد ما يبقى تمام. هنجيب القوالب بتاعه المولتن كيك اللي احنا هنبطنها بزبده وكاكاو او زيت ذرة عادي، مش هتلزق على فكره لو هي تيفال. طيب هنحط الخليط نص كده القالب، وبعدين نحط شويه شوكليت شيبس لونها ابيض تمام في النص، وبعدين نكمل بقيه الخليط. طيب هندخل القوالب دي الفرن حوالي من 15 ل 20 دقيقه فعلى الشبكة الوسطانية درجة حرارة 180 درجة. تمام. طيب اول ما تطلع هنعمل ايه؟ ناخد بالنا يا جماعة واحنا بنقلب القالب، تمام، نسلكه بالراحة من الجناب كده وبعدين نقلبه. طيب بعد ما نقلبه هنعمل ايه؟ هنجيب الايس كريم وناخد كده بالمعلقة بتاعة الايس كريم ونحط على الراس بتاعة القالب المقلوب دوت زي ما احنا شايفين كده في الصورة. ويا سلام بقى مع السخن والساقع بقى وهي نازلة تسيح حتة الايس كريم. انتي لو فتحتي حتة صغيرة كده جنب هتلاقي الشوكليت نازلة سايحة كده من قلب المولتن، تمام، في منظر بصراحة يجوع. وممكن ترشي سكر بودر لو انتي مش عايزة ايس كريم، ممكن سكر بودر بس براحتك. تمام. في الحالتين هتتمتعي بأحلى مولتن لافا كيك، وكلي وادعيلي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.